الحلم المغربي هو انك تتزوج ودير الدار والطوموبيل، وخصوصا الدار. وإلا تجرأتي وقلتي لشي واحد ماشي ضروري تشري دارك، غير وجد لراسك les critiques. اليوم غادي ندخلوا في الارقام ديال هذا الموضوع وغادي نشوفوا شنو اللي حسن، واش انك تشري دارك او لا تكريها. وقبل ما نشوفوا الارقام بغيت نهضر لك على واحد الجمل كنسمعوهم بزاف. الاولى هي فاش كتكون كاري راك غير كتلوح فلوسك من الشرجم. انا bien sûr ما متفقش مع هذه القضيه. فاش كتكون كاري هادوك الفلوس راك كتخلص بهم واحد le service، كتعطي فلوس لواحد السيد اللي كيمتلك دار و en contrepartie كتسكن انت في هذيك الدار. donc داك الفلوس راه ماشي كيتلاحوا من الشرجم. راه بحال الا غادي تقول لي الا خرجتي تعشيتي برا راك غير لحتي فلوسك من الشرجم، alors que فاش كتمشي راه كتخلص واحد الجلسه، كتخلص واحد les personnes اللي كيطيبوا لك داك الماكله، وكتخلص واحد l'expérience كامله. الجملة الثانية هي داك الكرا اللهم تحطو في la traite. وحتى هاد القضية انا ما متفقش معاها 100%، حيت كتقارن واحد جوج حوايج اللي ماشي comparables 100%. la traite هي جزء واحد من شحال كتخلص على دارك، alors que الكرا هذاك le loyer اللي كتخلص راه هو la totalité اللي كتخلص باش تسكن في هذيك الدار. et donc ما يمكنش تقارن غير la traite ب le loyer. الجملة الثالثة هو ان الكرا فيه غير المشاكل. هو الصراحة c'est vrai الكرا فيه la possibilité ان يكونوا فيه المشاكل، حيتاش تقدر تطيح في جيران اللي ما غاديش تتفاهم معاهم، تقدر تطيح في مول الدار اللي غادي تكري من عنده اللي ما غاديش تتفاهم معاه، واللي مثلا الا خسرات لك شي حاجة ما يبغيش يصوبها لك الى اخره. donc bien sûr كاين واحد la possibilité ان يكونوا المشاكل في الكرا، ولكن حتى le fait انك تشري دارك راه يقدروا يكونوا فيها حتى هي واحد النوع اخر ديال المشاكل، وهذوك المشاكل certaines fois كيكونوا pires، حيت supposons شريتي واحد الدار و une fois سكنتي ما تفاهمتيش مع الجيران ديالك وكانوا كيديروا لك الصداع ولا شي حاجة، ديك الساعات راه ماشي بحال الكرا غتهز حوايجك وتمشي، راه كتبقى دارك وكيبقى le coût التماره باش انك تخرج كبيرة بزاف. donc المشاكل كاينين في الشرا في الكرا. الجملة الرابعة هو انك الا شريتي دارك راه c'est un investissement، وحتى هادي انا ما متفقش معاها. تشري دارك حاجة وت investir حاجة، حيت فاش كتكون غادي ت investir في واحد الدار الا كنتي غا داخل ب le mindset ديال un investisseur راه كتشوف حوايج اخرين، غادي تبغي ت minimiser l'investissement ديالك، غادي تبغي ت maximiser le profit من هذاك l'investissement، غادي تبغي ت maximiser la rentabilité ديالو. donc مثلا ملي غادي تجي ت aménager ها ما غاديش تشري اغلى حاجة، ولكن غادي تشري شي حاجة اللي غتكون un bon rapport qualité prix باش انها تصبر ليك ملي يسكن فيها شي واحد وت minimiser انت شنو غادي تحط من جيبك في هذاك l'investissement. alors que فاش كتشري دارك راه كتشري دارك ب les émotions، كت aménager ها بالذوق ديالك، et donc غالبا كتخلص اكثر من شنو كنتي غادي تخلص الا فكرتي ب la logique ديال un investisseur. هو c'est vrai انك تقدر تشري في واحد la zone وداك la zone طلع la valeur ديالها بزاف و finalement ان داك الدار اللي شريتي غتكون رابح فيها، هي c'est vrai، ولكن ça veut pas dire que ان le fait d'acheter sa maison principale c'est un investissement. لا، راك كتشري الدار اللي غتسكن فيها، donc c'est pas du tout un investissement. غير هو potentiellement يقدر effectivement après واحد 20 ولا 25 ans يصدق rentable، ولكن الا دخلتي ب la logique ديال un investisseur راه غتكون rentable بكري وغادي تربح اكثر من الا كنتي شاري دارك. bien sûr عاوتاني كاينين des investissements اللي ما غاديش يصدقوا، تقدر تشري واحد الدار وما تكراش ليك ولا تطيح في شي كاري ما كيخلصكش، يعني راه كاينين les cas possibles في جميع الحالات. ولكن كاين بزاف ديال الناس كيمشيو بهاد la logique ديال الا شريت داري راه c'est un investissement، alors que c'est pas forcément le cas. دابا هادشي اللي قلت تقدر تتفق معايا تقدر ما تتفقش معايا ماشي مشكل، ولكن دابا غادي نشوفوا الارقام، والارقام ما يمكنش نتخالفوا فيهم حيت الارقام اللي كيهضروا. الا بغينا نقارنوا الشراء مع الكرا كيخصنا نقارنوا des choses comparables. شنو هما هاد les choses comparables؟ هي في واحد la durée كبيرة شحال ça va me coûter انني نكري comparé شحال ça va me coûter انني نشري ب la totalité ديال les charges اللي كاينين في كل سيناريو. دابا شنو هو le coût الا شريت؟ الا شريتي اول حاجة عندك هي l'apport، كيخصك تحط واحد l'apport باش تشري الدار. ثاني حاجة هي la traite اللي غادي تبدا تخلص اللي فيها le remboursement ديال الثمن ديال الدار plus les intérêts اللي كترجع للبنكه. ثالث حاجة عندك هي les frais de notaire وديال التسجيل والتحفيظ اللي خاصك تخلصهم فاش كتشري الدار. رابع حاجة هي l'ameublement، باش ت meubler دارك غادي نقدروا ناخذوا هاد le cas الا كنا غادي ن comparer يو مع واحد le scénario اللي فيه الكرا ديال واحد الدار خاوية اللي حتى هي خصنا نديروا ليها l'ameublement. ومن بعد عندك d'autres charges بحال مثلا la taxe d'habitation اللي خصك تخلص الى اخره. الا جينا نشوفوا الكرا كتخلص le loyer ديالك كل شهر، كتحط واحد la caution في الاول اللي الا كلشي داز مزيان normalement كترجع ليك، ومن بعد كاينين les charges الاخرين اللي هما مثلا ديال الماء ديال الضو ديال الانترنت، ولكن هادو نقدروا ما نحسبوهمش، وحتى في le cas ديال الشراء ما نحسبوهمش ون supposer يو باللي راه c'est la même chose. Pareil pour les frais de syndic. دابا انا باش نبسط عليكم هاد la vidéo les calculs درتهم de côté. تقدروا تعاودوهم حتى نتوما الا بغيتو، ولكن كنخرج بواحد القاعدة اللي هي الا كان الثمن باش كتكري كل شهر ضربتيه في 200 وخرجت لك هاد la somme رخص من الثمن باش غتشري هذيك الدار، راه في هاد الحالة c'est mieux انك تكري. وإلا شديتي الثمن ديال الكرا وضربتيه في 150 وخرج لك اكثر من الثمن ديال الدار، راه في هاد الحالة حسن لك انك تشري. هاد la petite règle مبسطة كتجمع كاع les calculs الاخرين اللي قلت لك وكتعطيك واحد l'indication على واش تشري ولا تكري. وإلا كان la multiplication ديال هادو ما بين 150 و 200، راه ديك الساعات c'est un peu équivalent انك تشري ولا تكري. غنعطيكم deux exemples rapides. Supposons واحد l'appart كاين في كازا في CFC اللي هو c'est un quartier premium. هذاك l'appart الا بغيتي تشريه غتلقاه مثلا كيدير 3.7 millions de dirhams وفيه 3 chambres. هذاك le même appart الا جيتي تكريه غتلقاه كيتكرا ب 16000 درهم للشهر. في هاد le cas 16000 الا ضربتيها في 200 كتعطيك 3.2 millions de dirhams وكتبقى رخص من 3.7 millions de dirhams اللي هو الثمن باش غادي تشريه. و donc في هاد le cas هذاك l'appart حسن لك انك تكري فيه وتبقى كاري فيه وغتقام عليك رخص على انك تشريه. De la même manière، تخيل معايا كاين واحد le studio في انوال اللي كيدير 80 مليون، وإلا كريتيه غتقدر تكريه ب 6500 درهم. الا درتي 6500 وضربتيها في 150 كتعطيك 97 مليون ونص، وهاد le prix اكثر من الثمن ديال le studio. Donc في هاد الحالة هذاك le studio c'est mieux انك تشريه que انك تكريه. وعاد كاين واحد القضية اخرى اللي مهمة بزاف، هو انك الا اختاريتي la voie ديال الكرا، نرجعوا le cas ديال هذاك l'appart ديال CFC، الا كان كيدير 3.7 millions de dirhams وانت يا خاصك تحط واحد l'apport ديال 20%، راك غالبا غادي تحط تقريبا واحد 70 مليون ولا اكثر غير في l'apport. هذيك 70 مليون راه تقدر ت investi ها. Donc انت غادي تكري وغادي ت investi هذاك l'apport اللي غادي تحط، وهذاك l'apport اللي حطيتي غيقدر هو يت multiplier مع الوقت الا درتي un bon investissement مثلا في la bourse او même في l'immobilier في des biens plus petits، وغتكون حسن ليك على انك تحطو comme apport في واحد الدار غالية بزاف وتبقى تخلص على واحد la traite غالية بزاف، alors que الكرا ديالها ارخص من انك تشريها. واحد la petite précision، انا راه ما جايش هنا نقول لك ما تشريش دارك، او لا même ما جايش نقول لك انك ما تشريش دار غاليه، حيتاش le fait انك تشري دارك راه c'est au-delà des chiffres، ماشي غير عملية حسابيه، كيدخلوا فيها d'autres paramètres اللي غادي نهضر لك عليهم حتى هما. ولكن انا جاي نقول لك غير ما تمشيش بواحد الفكرة ديال ان forcément الا شريتي دارك راك داير واحد la décision financière مزيانه. تقدر تكون une mauvaise décision financière ولكن une bonne décision overall بالنسبة les objectifs ديالك، حيت فاش كتشري دارك كتشري واحد la stabilité، كتشري واحد راحة البال، كتشري واحد la liberté انك دير فيها اللي بغيتي، كتشري aussi ما نكذبوش واحد le statut social، وكتقدر ت projeter في le long terme. وإلا كانوا هاد les raisons مهمين ليك بزاف، راه تقدر انك تقبل انك ما غديرش la meilleure décision financière ولكن غدير واحد la décision اللي غتعطيك راحة البال واللي غادي توصلك les objectifs اللي نتايا باغيهم. Par contre عاوتاني ما خصناش نقولوا باللي الكرا راه ديما خايب، حيت بزاف ديال الناس الكرا c'est une meilleure solution à la fois financière باش ما يزيروش راسهم، اولا بالنسبة للناس اللي مازال ماشي stable ومازال ماشي clair مثلا البلاصة اللي باغيين يعيشوا فيها ديما والبلاصه اللي كيت projeter او فيها في le long terme. نعطيكم مثال، انا كنت ساكن في لندن واحد المدة كبيره، مده 5 سنين، وكانوا عندي des amis ديما كنهضروا كيقولوا لي راك جالس هنايا غير شري دار، واخا في الاخر تمشي انت لبلاد واحدة اخرى غتبقى عندك واحد الدار هنايا. هو sur papier كتبان هاد القضية intéressante، كتشوف باللي تقدر انك تشري دار في واحد البلاد اخرى ومن بعد تقول واخا ن quitter غنكريها وتخلص راسها براسها وهاد الهضرة كامله. ولكن فاش جيت نشوف الارقام في les détails لقيت بلي هاد القضية راه ما مسلكانيش كاع، حيت انا كنت ساكن في واحد الدار فيها deux chambres كنت كاريها ب 2300 pounds للشهر. Donc غنخليكم ديروا le calcul تحولوا للدرهم المغربي، غتقدروا تصدموا شويه، ولكن راه لندن واحد المدينة اللي غالية بزاف. ولكن هاد الدار الا جيتي تشريها الثمن ديالها في السوق كيدير 600000 pounds. Donc الا رجعنا نطبقوا على القاعدة اللي قلت لكم، غادي تضرب 2300 في 200 غتعطيك 460000 pounds اللي كتبقى قليله بزاف comparé للثمن ديال الدار اللي هو 600000 pounds، بغض النظر على en plus l'apport اللي خاصك تعطي اللي تما يقدر يكون 10% اللي هي 60000 pounds. و donc انا pour moi c'était très clair باللي هاد الدار ماشي plan انني نشريها ونت engager فيها، حيتاش غالية بزاف comparé للقيمة باش هي كتكرا. الحاجة الاخرى c'est que انايا تما في لندن كانوا الحوايج اللي كان valoriser le plus هما la flexibilité، يعني غدا ولا بعد غدا جاتني opportunité في بلاد اخرى وبغيت نخرج ما نكونش مقيد بواحد الدار اللي كنمتلك واللي غنولي نخمم كيفاش نبيعها وشنو ندير ليها الى اخره. و effectivement من بعد جاتني واحد الفرصة انني نمشي لدبي، و donc جاتني سهلة انني ن canceler هذاك le contrat ديال الكرا وانني ن quitter لندن ونرحل لدبي بسهوله. الحاجة الثانية هو la maintenance ديال داك الدار ما كنتش هاز ليها الهم، حيتاش في لندن كاين هذوك property managers اللي هما الناس اللي كي gérer يو les buildings، خدامين مزيان، كيعطيوك un service مزيان، يعني اي حاجة طرات لك في دارك كدير une demande كيجيو الناس كيصلحوها فابور. وهاد القضية انا كنت كن valoriser ها بزاف، alors que كون كانت داري اي حاجة طرات انا اللي خصني نخلصها وانا اللي خصني نقلب على كيفاش نصلحها و ça coûte très cher تما. و donc في le cas ديالي. Ça faisait plus de sens انني نبقى كاري، وحتى دابا في دبي la même chose، راني كاري. ولكن مثلا الا دخلت للمغرب، غالبا je pense que غادي نميل للشرا. واخا ندير le calcul ويبان ليا باللي c'est plus intéressant نكري في certains quartiers، نقدر نفضل انني نشري، حيت الا دخلت للمغرب وتبروجتيت في le long terme في المغرب، غنولي نفكر باللي خاصني واحد la stabilité، خاصني واحد la liberté، مثلا انني ندير اللي بغيت في هذيك الدار. وما نكذبوش، حتى في المغرب مثلا الا كنتي كاري واحد الدار، هذوك les services ديال la maintenance وهذا ماشي دائما كيكونوا au top. يعني انت ككاري، des fois انت كتعاود تانفيستي في الدار اللي كاري من عند واحد اخر، وانت اللي كتصلح ليه شي حوايج الا طحتي في شي واحد اللي ما يبغيش يتفاهم معاك. Donc شنو هي الخلاصه؟ الخلاصة هو تشري دار ماشي دائما هي la meilleure solution، que ce soit financièrement او لا ماشي financièrement، على حسب les objectifs ديالك. وتكري الدار ماشي دائما حاجة خايبه، de la même manière financièrement تقدر تكون حسن، وعلى حسب les objectifs ديالك تقدر تكون حسن وتعطيك la flexibilité. اللي مهم هو انك ملي décider وحده ولا الاخرى، انت تكون عارف بالضبط علاش ديسيديتيها، وما ديسيديهاش بواحد الفكرة ديال ان forcément هاد le choix هو اللي مزيان، وفي الاخر تلقى راسك باللي c'était pas la meilleure décision اللي كان خاصك تاخذ. Donc خاصك تفكر مزيان، دير le calcul، تشوف شنو هما les objectifs اللي مهمين ليك، ومن بعد توكل على الله. واحد القضية اخرى اللي كنسمع بزاف الصراحة من المغاربه، واللي من واحد الناحية متفق معاها، هو انك تشري الدار c'est aussi واحد la manière باش انك تفورسي راسك انك تيبارني، حيت الناس اللي ما كيشريوش دارهم، هذاك le reste ديال ال salaire اللي كيبقى عندهم غيقدروا يبقاو يكونسوميوه كل شهر بلا ما يشات منه والو، alors que الا entre guillemets زيرتي راسك في واحد الدار، ديك الساعة تبز منك كتيبارني باش تخلصها. و donc من هاد الناحية au moins كتسالي بواحد le bien اللي كتمتلكو 100%، contrairement مثلا شي واحد اللي نقولوا غيبقى كاري، ولكن ماشي غيمشي بداك la logique ديال OK، je dois investir la différence ونبيلدي واحد ال patrimoine الى اخره. غيبقى غير كاري وكيصرف فلوسو، وفي الاخر غيخرج بوالو. وفي هاد le cas c'est mieux انك دير واحد la décision اللي غتخلي لك شي حاجه، واخا ما تكونش هي la plus optimale، على انك تمشي في واحد la décision اللي في الاخر ما توصلك لوالو. الا عجبتك هاد la vidéo، خلي لي like وكتب لي un commentaire، تابونا la chaîne و activer هذيك la cloche باش يبقاو يطلعوا لك les notifications وقت ما نحط فيديو جديده. وإلا ساليتي هاد la vidéo عجباتك، شوف هاد la vidéo حتى هي، راه غالبا غادي تستافد منها.